عليكم، azul fellawen، صحة عيدكم، ان شاء الله تعيدوا بخير، عيدتوا بخير. كل يسكوس ان شاء الله غادي تفسل هنا. نقدر نقول les gâteaux secs بريداينيا يطهي الخثانة، ان شاء الله سنين الخثانة ثم ربحت. كنت تسكنا يون موديل سلمولايين القهوة. لانتي ديك هي كان يخدم من قبل les youtubeuses كانوا قبل كل يوم تسلم سندقلاس. كنتي تسكنا لمسن دقلا، c'est-à-dire نوريها لكم باللمسه تاعي بهاد ال moule تاع السيليكون تاع حبه القهوه. عندي انا، نبداو المقادير. عندي 250 غرام تاع مارغرين، عندي جوج مغارف كبار تاع sucre glace، جوج مغارف كبار تاع عسل، دائما نستعمل هذيك Nounours. عندي arôme تاع قهوة هذا، اذا عندك هذه هذيك تاع ال flexible ديريه. درت شوية نيسكافيه، مغرفه صغيرة برك تاع نيسكافيه بودغ. عندي paquet la levure، عندي ثلاثة صفار زائد بيضة كامله، عندي في فنجان اتاي تاع الزيت. نعاود ادعي قبيليت. ساعة كنت تسكنا المولاي القهوة، كنت تسكنا الكاطو المولاي القهوة ال chocolat، bien sûr دي الشوكولا. ساعة 250 غرام la margarine، ساعة سنة غنجاوين sucre glace، سنة غنجاوين تممت هذا غنجاو طبس l'arôme اينيا القهوة ثاينيا قهوة. سعير ثلاثة les فوراز يوت من تكماليت تا paquet la levure. ذا غنجاو تبسطوح نينا القهوة نيسكافيه la poudre. اني غدا فنجان بسطوح لاتاي الزيت. تيجمع غسل الفرينه، bien sûr نجمعها بالفرينه. وعندي حلوة الترك نحشيها، نستعمل شهرزاد هادي مليحة باللوز. اذا عندك هذيك تاع الميزان ديري تاع الميزان. انا نجمع المقادير، نديرها بالفرينه ومن بعد نوليو ونشوفوا كيفاش نديروها داخل les moules. La pâte تاع هذيك تاع القهوه، شوفوها كيفاش جات. جات روعه la pâte تاعها، شوفوها. وزنت des boules 22 غرام. درت داخلها حلوة الترك، شوفوا. نغلقها هكذا غير غاس حلوة الترك داخل. وزنت 22 غرام خمر les boules كثير مشطوحين. بس كان كاين 22 غرام سكر غاس حلوة الترك داخل ثاني غير خمس داخل. مش ام حدا قانت هاد دروس، يعني خاطر ما راس خدمت كي غاد dépasser كاش طوح تفونت شوية تيم قرانين. déjà ال moule دا تطوح. كنا ما تبغى شيكولا غتفخ شوية كاطو تني تمقران شوية وتتفغ غير كني شغل les jouets. تحمل غير تحبي غير الكاطو تبسطوح مليح مليح. وما وين راه ديد من gâteau، c'est-à-dire غادي يسقنع bien، يعني تشيتش بصحتو. تلبس طاحني مليح مليح شبيح دارا نكاد كمله. بعد نقول لك تسنى كان نخدم الديكور. انا نطيبهم، نكمل نطيبهم ومن بعد نشوفوا كيفاش نديروا الديكور مع بعض. شوفوا البنات، الكاطو تاعي وجد، كيفاش جا هذيك تاع القهوه. انا درت الشوكولا في les moules، في ال moule نفس ال moule خمر ال moule هي كان كيسوا غاكني تشرح الشوكولا. الشوكولا نستخدم والو وسري والو غير داخل ترى دير غير داخل في كاطو هنايا. هذا ندير هذوك الحلو حبات الحلوة داخل ال moule، voilà هكذا. نخلي ندخلهم ال congélateur يبردو، من بعد نحيهم نديروهم الديكور، نشوفوها في الطبق تقديم. شوفوا البنات الكاطو تاع الحبة تاع الحبات تاع القهوة كيفاش جاني. خرجت لي 47 حبه، هذيك القيس 47 حبه. ان شاء الله يعجبكم ال modèle. voilà شوفوها، انا درت لها شوكولا، من بعد درت باش ن camoufler لتحت درت الكاوكاو، ودرت شوية nacré من فوق باش تجي هكذا brillé. nacré انا درت la couleur ماشي doré، cuivre، voilà pardon، cuivre نحاسي. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.